بديناه في الوقت تاع كورونا، كان كل واحد يخدم في domaine différent، تلمينا و décidينا نديرو compagnie. السلام عليكم، معكم يوسف حريزي، 29 سنه، marketing manager و co-founder في شركة تورك زيد Group و même temps content creator في les réseaux sociaux في ال domaine تاع ال marketing. خيرت التسويق tout simplement parce que لقيتو domaine اللي ي baser بزاف على la créativité تاع ال personne par rapport لل domaine اللي كنت فيه انا، l'informatique، اللي ما كملتش فيه parce que tout simplement ما عجبنيش وما كنتش ن imaginer كيما هكذا. بالنسبة لشركة تورك زيد Group اللي هي spécialisée في les services اللي متعلقين ب la Turquie pour le moment، بديناها في الوقت تاع كورونا، كان كل واحد يخدم في domaine différent، تلمينا و décidينا نديرو une compagnie اللي تجمع بين plusieurs services، وهذه هي. Alors اي واحد تقول له باللي créيت شركة في الوقت تاع كورونا يقول لك انت مهبول. علاش؟ parce que هذاك الوقت كان كلش مغلوق، mais heureusement هذاك الوقت كانت سلعه تدخل، c'est pour ça اللي بدينا مع ال service تاع تورك زاد Business اللي هو spécialisé في tout ce qui est import export. من بعد كي تفتحت الحالة قلعوا les autres services كيما l'accompagnement médical، l'investissement immobilier، tourisme، les services تاع les étudiants. تورك زيد Group راهي شركة basée في la Turquie، mais الطموح تاعنا ان شاء الله من بعد انه نتوسعوا les autres pays باش نخلقوا la variété بالنسبة les clients ويكون عندهم le choix باش يتعاملوا مع plusieurs pays. الحاجة اللي خلاتني نتعلق ب la création de contenu هو l'esprit de partage. عندي ايمان كبير بزاف انه ال partage تاع l'information يخلي الانسان يتعلم وي développer روحو اكثر واكثر. La différence بين ال contenu تاعي من قبل وال contenu تاعي دوكا هو le professionnalisme، parce que بكري كنت نخدم contenu متعلق ب les reviews على les animes وعلى les séries، ودوكا راني نخدم contenu متعلق بال domaine اللي راني actif فيه واللي عشقته. الحاجة اللي خلاتني نخدم contenu في ال domaine تاع ال marketing هو انه اول حاجة شفت بلي ال domaine هذا ناقص بزاف في الجزائر، ثاني حاجة بزاف ناس ما تعرفش ال marketing على اصولها، كاين اللي يربطها بال e-commerce، كاين اللي يعرف غير digital marketing. Alors الهدف تاعي من هذا الشيء هذا كامل انه نمد définition صحيحه للناس اللي راهم intéressés بال domaine. في الاخر حبيت نمد زوج نصائح. النصيحة الاولى هو انه c'est pas trop tard، تقدر ت changer ال domaine اللي راك تخدم فيه ولا ال domaine اللي راك تتعلم فيه اذا ماكش نافع فيه، parce que هذا الشيء هذا ماحش يخليك ت avancer بزاف. الحاجة ال deuxième هو انه toujours essaie ت partager l'information اللي راهي عندك باش développer وتخلي روحك تتعلم وتطور اكثر.